واش l'équipe، السلام عليكم خاوتي، جيناكم فيديو جديد، كيفية الدخول الى serveur SAMP في DZ Life. اولا بصح خاوتي لازم تكون عندك SAMP هذه ولا هذه، المفيد SAMP يكون عندك. هذا ال Discord، هذا ال Discord اخوتي، ادخل في ال Discord. غير تدخل في ال Discord تاعك نروحوا لل serveur هذا تاع DZ Life. ال serveur تاع DZ Life اخوتي، لازم اللي ما عنده ال serveur تاع DZ Life تلقاوه في ال profil تاعي هنايا في تيك توك. ها نروح هنا خاوتي، قلبوه على الشات العام، general chat، ادخل فيها l'équipe، اكتب هاك IP، اكتب IP خويا. بعد ما تكتب IP تخرج لك هذه l'équipe. بعد ما تخرج لك هذه عبز عليها هاك، عبز عليها تخرج لك، دير copier le texte، اخرج من. نروحو لل SAMP تاعنا، سوا هذه سوا هذه. كي نروحو لل SAMP تاعنا، غير تدخل لل SAMP تاعك خويا الزين الغالي، ادخل في ال SAMP، دير edit server، حط ال IP هذاك اللي حطيته، دير edit server، يخرج لك هكا. هنا اكتب اسمك، اني كتب AM 16 خط DZ. لازم خاوتي تكتب هذا الخط، هذا الخط لازم، هذا الخط اللي ما يديروش اخويا ما يخلوكش تدخل لل serveur، ما يدخلكش لل serveur. لازم هذا الخط هكا، كي دير هكا خويا لازم دير هذا الخط، اكتب 16 ولا اكتب DZ ولا كل واحد واش كاتب هنايا. كيما انا راني كاتب AM 16 DZ، ندير connect. بعد ما دير connect اصبر هكا يدخلك هكا تطلع. بعد ما تخرج لك هذه خاوتي، تخرج لك plaque الاولى، عبز عليها. هنا دير ال mot de passe اللي حبيتو، دير اي mot de passe، المفيد زعما انا حنسيي لكم هذا ال mot de passe هنايا. دير هكايا ودير register، تخرج لك الزوجة، دير نفس ال mot de passe، هذا هو. اوكي، بعد ما درنا mot de passe تخرج لك الاولى، عبز على الاولى. هنايا يقول لك mâle femelle، الزوجة l'âge تاعك شحال في عمرك، اكتب لهم 25 ولا المهم فوق 20 سنة باش يعطوك ال permis. هنايا في ال skin تاعك البس اي skin، ال skin اللي جاك، انا نقول لك 23 هكايا. نديرو confirmer. بعد ما درنا confirme، شوف معايا، تبع معايا حتى التالي، يجيبوك هنا. كاين عباد بزاف يجي يقولوا لي دخلونا هنا وهنا راهي بلاصه بعيده. تبع معايا خاوتي، هاك النيغانا وخرج لنا هو الاول اللي كي عبز اوصل لهنا، عبز هنا، عبز على un هذه، تعبز على un، ها عبز على un، عبز على ال moto ودير yes، دير هكا وباك دير un. بعد ما تنوض ال moto تاعك قلع بال moto تاعك. ها هذا ما كان خوتي، وراك دخلت لل serveur تاعنا. مرحبا بك في افضل serveur الجزائري. دخلوا، واللي خاوتي راهم يدخلوا من طرف AM 16 راهم يكتبوا لهم في ال Discord احنا من طرف AM 16، راهم يتهلاو فيكم bien bien. ومرحبا بكم في DZ Life، من افضل السيرفرات الجزائرية. مرحبا بكم خوتي العزاز.